السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين؟ يا رب تكونوا دايما بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض الكشري المصري بطريقة سهلة وبسيطة خالص، وطعمه وريحته تحفة. مش قادرة اوصف لكم طعمه تحفة ازاي. ان شاء الله لما تجربوه بطريقتي هيعجبكم جدا. الكشري من الوصفات السهلة والبسيطة، وكمان مكوناته موجودة في كل بيت. وجبة مشبعة جدا، وكمان عايزه اقولك ان هو طعمه احلى من الجاهز بكتير. طعمه تحفه. هقولك على التكات اللي تخليه يطلع معاكي احلى من بتاع المحلات. ان شاء الله الوصفه دي هتعجبكم جدا، والكشري من الوصفات اللي بعملها بحب، عشان كده بيطلع طعمه تحفه. ان شاء الله لما تجربوها هيعجبكم جدا. هنبدا مع بعض يا حبايبي. الكشري خطواته: اول حاجه الحمص، بنجيب الحمص بننقيه، وبعد كده بنغسله، وبعد كده بنحطه في طبق كده وننزل عليه بلتر ميه، وبعد كده بنغلفه وبنسيبه يوم كامل. بصوا لونه عامل ازاي. تاني يوم لما بتفتحي عليه بتلاقي اللون مختلف خالص كده. انا بعمل الخطوه دي من بالليل، وتاني يوم بنفتح عليه كده بنلاقي طبعا الحبايه بتاعته كبرت بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. طبعا بنلاقيه لونه اتغير. بناخده بقى بنغسله كويس جدا وبنصفيه، وبعد كده بنجيب حله فاضيه بنحط فيها الحمص، وبنحط عليه لتر ميه. ده ربع كيلو حمص. هنحط عليه الميه، وبعد كده هنحط معلقه صغيره كمون وهنحطه على النار. انا مش هحط توم دلوقتي، وهعرفكم ليه في الاخر. يعني كملوا معايا كده الوصفه وهتعرفوا ليه ما حطيتش توم دلوقتي. هقلبه كده، وبعد كده هحطه على النار. تمام كده. هستنى طبعا لما يغلي معايا، وبعد كده بوطي عليه النار نص ساعة كده، وبعد كده بفتح تاني وبحط له الملح بتاعه، معلقة كبيرة ملح، وبعد كده بسيبه ربع ساعة على النار هادية. وكده تمام. معانا الحمص. دلوقتي معانا العدس بجبة. معانا ربع كيلو عدس بجبة، بيتنقى ويتغسل ويتنقع ساعة، وبعد كده بيتغسل تاني ونصفيه كويس. وبعد كده بنحطه في حلة او في اي حاجة عندك، وتحطي عليه لتر مية، وبعد كده بتحطي معلقة صغيرة توم مفروم ومعلقة صغيرة كمون بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، وتقلبيه كده، وبعد كده بتحطيه على النار. هو ما بياخدش وقت خالص على النار، يعني ربع ساعة كده وبتلاقيه استوى. اول ما يغلي معاكي بتوطي عليه النار وبتسيبيه ربع ساعة، وبعد كده بتلاقيه استوى على طول معاكي. على ما يستوي هنعمل مع بعض البصل. معانا 2 بصلة كبيرة، هقطعهم جوانح كده رفيعة خالص، وهنزل عليهم ب2 معلقة كبيرة نشا، وهقلب فيهم كده كويس اوي مع بعض. انا عايزة اغلف كل البصل بالنشا. تمام كده. وبعد كده بتسيبيهم 10 دقايق، وترجعي تاني يكون معاكي بقى شبكة او مصفى او منخل تحطي فيه البصل بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، وتحاولي تنزلي كل النشا اللي في البصل. يعني معلقتين النشا بتحاولي تنزلي على قد ما تقدري منهم. تمام كده. في الوقت ده طبعا تحطي طاسة فاضية على النار عشان تسخن معاكي. تمام كده. هنحط فيها زيت. طبعا كمية الزيت دي اللي هنستعملها بعد كده في مكونات الكشري. المهم ان انت ما تنزليش كمية البصل كلها مرة واحدة. انا هنا نزلتها على مرتين، عشان لازم الزيت يكون كتير والبصل قليل عشان يطلع معاكي مقرمش. وطبعا لازم تقلبي فيه باستمرار عشان ياخد معاكي اللون الذهبي. هو بياخد وقت على النار على ما ياخد اللون الذهبي، بس لو ايدك فيه كده وقلبتيه على طول كله بيبقى نفس اللون في نفس الوقت. والاهم من كل ده الطبق اللي هتطلعي فيه تحطي فيه مناديل ورق مطبخ عشان تشرب اي زيت فيه فيبقى مقرمش خالص معاكي.
ان شاء الله الطريقة دي هتعجبك جدا. نصفيه كويس واحنا بنطلعه من الزيت. ودلوقتي هنحط باقي كمية البصل اللي معانا ونقلب فيه كويس جدا. المرة التانية ما بياخدش وقت في هو ياخد اللون الذهبي، بياخد اللون الذهبي على طول. واحنا بنطلعه نصفيه كويس جدا. ومهم جدا ان بعد ما نطلعه تمام نصفي الزيت بقى عشان هنشتغل بيه في باقي مكونات الكشري. يعني هنعمل كل حاجة بالزيت ده. تمام كده انا صفيت كويس جدا البصل، والبصل مقرمش جدا معانا دلوقتي زيت البصل انا صفيته مرتين ومش صفي خالص اهو معايا. هنجيب حلة فاضية على النار، ولما تسخن معانا هننزل فيها بمغرفتين زيت من اللي انا مصفياه ده، وهنزل عليهم ببصلة متقطعة مكعبات. دي بصلة متوسطة مقطعة مكعبات. الخطوة دي بالنسبة لي انا مهمة جدا. لما البصل يدبل معانا كده هنزل عليه بكوبايتين شعرية، وهقلب الشعرية مع البصل لغاية ما تتشوح معانا وتاخد معانا اللون الذهبي الجميل. طبعا المعيار اللي هتحطيه في الشعرية تحطي زيه رز، يعني حسب الكوباية اللي انتي بتستعمليها. انا عندي علب الرز والشعرية ليها غطا، فالغطا ده كوباية، فانا بعاير بيه نفس المعيار. انا هعمله رز، هنقيه طبعا وهغسله. رز بلدي عادي. بس لما الشعرية تاخد معايا اللون الذهبي كده هي والبصل هنزل عليهم بكوبايتين رز. وفي الوقت ده طبعا انا حاطه ميه بتغلي على النار، وانا كمان هستخدم الميه بتاعه العدس بجبه. هتشوفوا دلوقتي انا هحط معلقه كبيره ملح، وهقلب الرز بالشعريه بالملح بالبصل. تمام كده لغايه ما اقلبهم واخلطهم كويس جدا مع بعض. ودلوقتي هنزل عليهم بميه العدس بجبه، واحط كمان شويه عدس بجبه معاهم، يعني نص كميه العدس تحطيها كده مع الرز والشعريه والبصل، وتقلبي كويس جدا مع بعضه كده. هنزود دلوقتي ميه تاني عشان يستوي براحته، وهنقلب كويس جدا مع بعض. كل اللي فات ده كان على نار عاليه، هنستنى بقى ان هو يشرب الميه اللي فيه، وبعد كده هنوطي عليه النار وننقله على عين صغيره. تمام كده بصوا احلى لون للرز بتاع الكشري اللون ده، والرز هيطلع مفلفل معاكي وزي الفل. دلوقتي انا نقلت الرز على عين صغيره عشان يستوي براحته. ودلوقتي هنشوف العدس بجبه، هنحطه على عين نارها عاليه. تمام كده ونقلبه كويس جدا كده. وبعد كده هنحط عليه معلقه صغيره ملح، وهنحط كمان مغرفه صغيره من الزيت بتاع البصل، وهنقلب كويس جدا مع بعض. وهنسيبه على نار عاليه من 7 ل 8 دقايق مع التقليب طبعا المستمر. وفي الوقت ده هنكون محضرين طبق عليه مناديل ورق مطبخ، علشان انا عايزه بعد ما يتشوح كده ويشرب كميه الزيت كلها اللي انا حطاها، عايزه افرده بقى على مناديل ورق مطبخ عشان يطلع معاكي باللون اللي بتشوفيه في المحلات ده. لازم تعملي الخطوه دي، مهمه جدا. انا كمان كنت حاطاه في طبقين مش في طبق واحد. دلوقتي معانا حله فيها ميه بتغلي على النار، هننزل فيها بمعلقه كبيره ملح، وبعد كده هننزل بمكرونه. معانا مكرونه اسباجيتي انا مكسراها على 3، ومعانا كمان مكرونه صغيره ممكن نستعمل مرمريه او المكرونه بتاعه الكشري العاديه، او في كمان اللي هي الخواتم، براحتك خالص. هي بتقعد على النار من 7 ل 8 دقايق. الحجم اللي انا استعملته ده مكبرش قوي، يعني حجمها صغير بالنسبه لي، يعني دي احسن نوع. بس طبعا لو مش عندي بستخدم اي حاجه عندي. دلوقتي حبايبي انا بصفيها وبفتح كمان عليها الميه عشان انزل كل النشا اللي فيها، وبغسل الحله كويس وبرجع تاني بحط الحله على النار، او ممكن تستعملي طبعا حله تانية مفيش اي مشكله. وبحط فيها مغرفه زيت واحده من زيت البصل اللي معانا، ولما بتسخن معانا بحط عليها معلقه صغيره كزبره ناشفه ومعلقه صغيره كمون، واشوحهم. ولما اشم ريحتهم كده
بنزل عليهم بالمكرونة وبقلب المكرونة في الزيت والكزبرة والكمون 5 دقايق كده لغاية ما تتشوح كلها بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. التكة دي حلوة جدا وهتلاقي طعم المكرونة معاكي تحفة، هتعجبك جدا. تمام كده. دلوقتي هنعمل مع بعض الصلصة. هنجيب حلة فاضية على النار وهنحط فيها 2 مغرفة صغيرة من الزيت بتاع البصل. تمام كده. ولما الزيت يسخن معانا هننزل بمعلقة كبيرة توم مفروم، ولما يتشوح معانا كده ونشم ريحته هننزل عليه بمعلقة كبيرة كزبرة ناشفة. تمام كده. واقلب كويس جدا لغاية ما تتشوح، وبعد كده هنزل عليها بمعلقة كبيرة خل. تمام كده. ونقلب كويس جدا مع بعض، ونكون طبعا ضاربين طماطم في الخلاط، كيلو من الطماطم، وبعد كده بنصفيه وننزل بقى على التوم والكزبرة والخل بعصير الطماطم اللي احنا مصفيينه كويس جدا. وبعد كده هننزل بمعلقة كبيرة صلصة طماطم ونقلبها كويس جدا مع بعض. وبعد كده هننزل بمعلقة كبيرة ملح ومعلقة كبيرة فلفل اسود ومعلقة صغيرة كمون، وكمان هننزل بمعلقة صغيرة حبهان مطحون وعليها كمان رشة من جوز الطيب. دي معلقة صغيرة ممسوحة من الحبهان المطحون وعليها رشة من جوز الطيب، وكمان بنزل بورق لورا وبقرفة عيدان. مش قادرة اوصف لكم تحفة ازاي الصلصة دي. دلوقتي يا حبايبي هنعمل مع بعض الدقة. الدقة دي مهمة جدا، بس اعملوها بالطريقة دي الاول وجربوها وبعد كده قولوا لي رأيكم فيها. دلوقتي المية دي مية الحمص. انا خدت مية الحمص حطيتها في طبق كده وحطيت عليها معلقة صغيرة توم مفروم، ربع معلقة صغيرة كمون، ربع معلقة صغيرة كزبرة ناشفة، ونص معلقة صغيرة ملح، و2 معلقة كبيرة عصير ليمون، و2 معلقة كبيرة خل، وكله على البارد كده هنقلبه مع بعض. تمام. بمية الحمص طعمها مختلف خالص، طعمها تحفة فعلا. عشان كده انا في الاول لما جيت سلقت الحمص ما حطيتش توم، لان انا في الاخر هاخد مية الحمص دي وهحط فيها التوم وهعمل منها الدقة. وطبعا باقي الحمص لو اتبقى منك حمص هتاكليه عادي، هيبقى طعمه تحفة معاكي. دلوقتي هنعمل الشطة مع بعض. هناخد من نفس الزيت اللي كان معانا بتاع البصل، هناخد منه معلقتين صغيرين زيت عليهم معلقتين صغيرين شطة، وبعد كده هناخد من الصلصة اللي احنا عملناها سوا بتاعة الكشري وهنقلب كده مع بعض. بصوا الصلصة لونها تحفة وسمكها حلو جدا وطعمها تحفة، وانا بعملها في الاخر كده عشان تكون سخنة. بصوا هنقدمها مع بعض. طبعا بنشيل منها ورق اللورة وبنشيل القرفة وبنقدمها كده مع بعض. والعدس اهو لما اتحط على مناديل بصوا لونه زي بتاع المحلات بالظبط، والرز لونه تحفة بجد. الوصفة دي تحفة، والكشري من الوصفات السهلة جدا، بس هو يعني التكات دي بتخلي طعمه حلو جدا. ان شاء الله لما تجربوه بطريقتي هيعجبكم جدا. والمكرونة بصوا عاملة ازاي، مش هتلاقي حاجة بقى لازقة ببعضها ولا هتلاقي اي حاجة. اتمنى الطريقة ان شاء الله تعجبكم. مستنية رأيكم حبايبي لما تجربوها، وطبعا حطي في الطبق بقى زي ما بتحبي. تمام كده. دلوقتي هنحط العدس. بصوا العدس لونه عامل ازاي. العدس ده كان في طبقين وعلى مناديل عشان ياخد معانا كده يتهوى وياخد معانا الشكل التحفة ده. طبعا عايزة اقول لكم ان طعمه احلى من بتاع المحلات كتير. دلوقتي انا حطيت تحت الرز بالشعرية بالبصل بالعدس، وبعد كده حطيت المكرونة، وبعد كده حطيت العدس بجبة، وحطيت البصل الجوانح، ودلوقتي بنحط الحمص مع بعض. واعملي شكل الطبق بقى زي ما بتحبي، وحطي عليه ليمون طعمه تحفة بالليمون. عايزة اقول لكم ان الاضافات البسيطة على الصلصة بتاعت الكشري بتخلي طعمها احلى من كشري المحلات بكتير. الصلصة دي طعمها تحفة، وما تقلقيش خالص. جربي ورق اللورة والقرفة والحبهان وجوز الطيب بيدوها طعم تحفة.
ان شاء الله الوصفة هتعجبكم جدا. مستنية رأيكم حبايبي لما تجربوها، واستنوني حبايبي في وصفات سهلة وبسيطة وسريعة في نفس الوقت. وما تنسوش حبايبي اللايك والشير والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. وشكرا على المتابعة.